السلام عليكم. نحاولوا نشوفوا هاد ليكزيرسيس هذا تاع طونفورماتور مونوفازي. دونك هنا قال لك اسيدي لي زيسي ديال واحد لي زيسي ديال طرانسفورماتور مونوفازي اون دوني. دونك عندنا لي سي افيد وعندنا لي سي اون كور سيركوي وعندنا واحد لي سي كيتسمى لي سي اون كورون كونتيني كيدير جينيرالمون في البريمير. هاد لي سي هذا عنده واحد التسميه اخرى كيتسمى لا ميثود فولت امبير متريك. درت لها لا فابرياسيون ديالها ميثود فولت امبير متريك. دونك هادو هما لي زيسي اللي دارو بيان سور كاع شفناهم في الكور صافين. الوغ لي سي افيد شنو عندنا؟ لي سي افيد ديجا شنو هما؟ باردون لي سي افيد شنو هما ديجا لي دوني اللي عندنا. تري بيان. دونك لي سي افيد لي دوني اللي عندنا هما كيفاش تغير لي دونك عندنا U1 نومينال هادي راه هي U1 زيرو صافي. هادي راه ممكن نسميها انا U1 زيرو. هو شوف هو كتب لك U1 هذيك U1 راه كتعني U1 نومينال طونسيون نومينال طونسيون بريمير نومينال الفريكونسي 50 هرتز طونسيون هو كتب لك هنا طونسيون نومينال بريمير. I دو في هادي I دو في راه هي I دو زيرو ياك اللي كنسميوها طونسيون سكوندير افيد طونسيون سكوندير افيد. بي ان في راه هي ما فين كنسميوها حنا بي ان زيرو متفقين. غير هو شوف لاحظتوا معايا في كيرمز لها بزيرو. يعني مثلا شوف الا اما نكتب لك بي ان زيرو اما نكتب لك بي ان في اما نكتب لك اي دو زيرو اما نكتب لك اي دو في. ديجا شنو هي بي ان في؟ لا طونسيون بريمير افيد. شنو هي ان في؟ هذه ان في راه هي اللي فين حنا كنرمزوا ليها اي ان زيرو يعني لو كورون بريمير افيد. اون كور سيركوي طونسيون بريمير اون كور سيركوي قلنا كيكون عباره عن واحد لا طونسيون ريدويت ودائما كنلقاو بان U1 CC تكون très inférieure devant U1 nominal pour ne pas endommager notre transformateur. عندنا la puissance P1CC اللي هي la puissance primaire absorbée par le transformateur lors de l'essai en court circuit. وعندنا le courant I2CC صافي. وعندنا عقل كنا قلنا في الكور بان الكورون I2CC فهو الكورون I2 nominal صافي. Le transformateur est considéré comme parfait. Même elle est considérée comme parfait, c'est-à-dire on peut utiliser la relation suivante. On peut la relation voilà. Il y a la relation اللي ممكن نستعملوها. Pardon. شي كيطلع لي انا ما عرفتش. Donc on peut utiliser la relation اللي كتقول لي بان le rapport de transformation هو I de 0 على U1 nominal égale tension le courant I1 nominal et I2 nominal هذا راه يكون بارفي صافي. او يقول لك on travaille dans l'approximation de cas égale I égale à N2 sur N1. Alors la première question, il nous demande de déterminer quoi? Il nous demande de déterminer le rapport de transformation à vide MV, bravo MV, et le nombre, et même le nombre. Voilà, et le nombre de spires secondaires. Il y a N2. Vous savez, le nombre de spires secondaires. Si l'on compte au primaire, il a 500, il a 500 spires au primaire, donc il y a N1. صافي. وما باغيين باغيين ان 2 دونك دير ابليكاسيون ديريكت على ليكزيرسيس. الوغ بغينا حيدو بعد هادو تري بيان. بغينا لا بروميير كيسيون بغينا ام في. هاد ام في راه كاين اللي كيرمز لها بام وكاين اللي كيرمز لها بام زيرو. لو رابور دو ترانسفورماسيون افي لانه بالفعل ملي شفنا في لو كور هذا راه كنحدو افي ايكال كومبيان ايكال اي دو في على U1 نومينال. شحال اي دو في؟ هي 44. شنو هي U1 نومينال؟ هي 220 فولت. قلنا اي دو في
قلنا بان ام نورمالمون راه هي اي دو زيرو على يو ان نومينال، غير هما هاد اي دو زيرو سموها اي دو في وهاد يو ان نومينال سموها يو ان. application numérique vous allez trouver 0,2 donc inférieur à 1. donc إذا كان MV inférieur à 1 اش يعني هذا؟ بأنه عندك un transport abaisseur. ça fait un transformateur abaisseur. alors MV نمشيو بعيد، شنو MV؟ هي N2 على N1 ياك. ملي غتكون inférieur à 1 في هذه الحالة غتبقى لك اش؟ غتبقى لك N2 inférieur à N1. يعني ملي كيكون عندك ان ترانسفورماتور ابيسور خاص لو نومبر دو سبير او سيكوندير يكون صغر من لو نومبر دو سبير او بريمير. دابا هما قال لك اسيدي لقى لي داك ان 2 لقاه انت، قال لك ساشون كو ان 1 هي 500 سبير، 500 سبير او اس بلوريال. دونك يعني الا لقيتي الا حسبتي ان 2 الا حسبتي هاد ان 2 هادي ولقيتها اكبر من 5 عارف ان ليكزرسيس عندك خطا. دونك ام في ايكال كومبيان نورمالمون égal à N2 sur N1. أنا باغي N2 N2 شغندير هذا في هذا دونك هي MV في N1 MV في N1 اللي هي 0.2 في 500 اللي هي 100 سبير. وبالفعل لقينا بأن هنا N2 هي 100 وهذه 500 دونك هادشي بعدا لوجيك مي واش صحيح ولا ما صحيحش عاوتاني على حساب لابليكاسيون ديالك. كي اللي كيجي خطا انا بلابليكاسيون نيميريك. لا كيسيون نيميرو 3 لا كيسيون نيميرو 2 باردون لا كيسيون نيميرو 2 نشوفوها. لا كيسيون نيميرو 2 ها هي قال لك calculer la résistance de l'enroulement primaire. La question numéro 2 c'est à moi une demande de calculer la résistance de l'enroulement primaire كيقلبوا على R1. ديما شوف فيما نقولك جبد لي لا ريزيستونس R1 شوف بارفو راه كنخدموا بيان سور بلي سي كنخدموا بهاد لي سي بلي سي اون كونتينيو افي غتجيني جان ديريكتومون هنايا صافي. دونك انت بغيتي بيان سور R1 صافي R1 هي U1 على I1 ديريكتومون. U1 هادي راه كونتينيو هادي هذا طونسيون كونتينيو وهذا كورون كونتينيو صافي غتجينا هاي U1 هي 5 و U1 هي 10 دونك هي 5 على 10 دونك هي 5 على 10 اللي هي شحال؟ اللي هي 0.5 اوم. هاد R1 بارفوا كنرمزو لها ببوتي R1 بوتي R1. ونذكركم واحد دو غولاسيون عقلتو شنو قلنا ار اس كنسميوها الار اس هادي كنسميوها لا ريزيستونس ايكيفالونت رامني سكوندير. واش كتساوي هي R1 M au carré plus R2 و R2 راه بارفوا كيرمزو لها حتى هي ببوتي R2 ياك. وقلنا اكس اس هنايا هي x1 M au carré plus x2 وهادي شنو سميناها لا رياكتونس ايكيفالونت رامني او سكوندير. هادي غولاسيون هادو جاو ليا في بالي دابا حتى شنو صافي. Très bien. نشوفوا دابا les autres questions. نشوفوا دابا la question numéro 3. Alors la question numéro 3 شنو بغينا فيها؟ قال لك CTRL V. Alors la question numéro 3 La question numéro 3, vérifier que l'on peut négliger les pertes par effet Joule lors de l'essai à vide. Pardon. Pour cela, calculer les pertes Joule primaires. Donc, les pertes par effet Joule lors de l'essai à vide sont négligeables. Comment les pertes par effet, les pertes Joule, les pertes par effet Joule lors de l'essai à vide. وهما اللي رمزنا لهم بالكور باش ببي جي 0.
اولا ممكن ترمز لهم عاوتاني باش بي جي في. قلنا في هي زيرو، نخدمو حنا بفي كما خدمو تا هما. تري بيان. الوغ واحد القضيه الا عقلتو حنا في افيد شنو قلنا في افيد في الكور شنو قلنا انه اش ناخذ شي ستيل بين لي هنا بانه افيد لي بيرت فير نورمالمون راهما بي ان في اللي هي بي ان زيرو ولكن ناقص لي بيرت جول افيد. هذه هي الغولاسيون الصحيحه تساوي عارفين. غير هذه شوف معايا، غير هذه حنا سميناها في الكور بي ان زيرو وهذه سميناها بي جي زيرو، ما كاينش مشكل. دابا شنو قلنا؟ شوف هو اون رياليتي ملي كيمشيو نحسبوا ديك بي جي في هذه شنو سميناها؟ نكتبوا لكم هنا لي بيرت جول افيد. راه سميتهم باينه. هذه كنلقاوها تقريبا كنلقاوها صغيره نيجليجابل. بمعنى اخر واش كنلقاو؟ شوف كنلقاو بان بي جي في ماشي مهمله، الي ترو نيجليجابل دوفون بي ان في. بمعنى اخر هاد العلاقه اش ممكن نكتبها على شكل اش؟ نكتبها على شكل لي بيرت فير يساوي تقريبا بي ان في. بمعنى اخر اش كنديرو؟ بحال كنهملو هذا. علاش؟ لانهم بالفعل كيخرجوا تقريبا صغار عارفين، ولكن هما ماشي مهملين، هما راه كيخالفوا زيرو، غير هما حنا متفقين كنهملوهم عارفين. واش قال لك؟ قال لك زيدي حسبهم ليا واخا هما مهملين اللي حسبهم ليا. قال لك حسب لي سيدي هادو اللي قلنا حنا مهملين دابا حسبهم ليا وبالفعل غنلقاوهم مهملين. الوغ نورمالمون شنو هما بي جي في؟ العلاقه الاصليه ديالهم راه هي هادي، حيت نورمالمون لي بيرت جول في لي سي افي ديال او نيفو ديال الترانسفورماتور راه il y aura des pertes par effet joule au primaire comme il y aura des pertes par effet joule au secondaire. et بمعنى اخر كنكتبها بهذا الشكل هي I1V au carré plus R2 I2V au carré avec شنو I1V راه هي ديك I10 هي ما سميوها عارفين. المهم الزيرو راه هو في. وشنو هي I2V؟ هي I2 زيرو. دابا لاحظ معايا افيد ما كتكونش لا شارج نورمالمون. افيد يعني با دو شارج، بمعنى اخر ترانسفورماتور افيد با دو شارج يعني ما كايناش لا شارج كي با ابسوربي هذاك I2V. يعني I2V كيكون فورسيمون ايكال ا زيرو. بمعنى اخر هادشي كامل كيطير. داكشي علاش كتبقى عندي بي جي في اللي خصني نبقى عاقل عليها هما R1 في I1 في او كاري. هادي العلاقه وبالفعل لاحظ معايا راه باغي يساعدك. واش قال لك؟ رجع لي لا كيسيون. واش قال لك في لا كيسيون؟ قال واحد الحاجه مهمه، قال لك بينوا بانهم نيجليجابل بور سولا لهذا كالكولي لي بيرت جول او بريمير. هو عارف بانها متفقين يعني غير او بريمير. شوف بريمير راه نحسبوهم دابا عندنا كلشي. R1 خرج لنا هي 0.5 و I1V غنمشي لي سي افيد غنمشي نلقاها I1V ها هي I1V ها هي I1V راه قلنا هي I10 بيان سور هما خرجت لهم في لي سي خرجت لهم واحد. دونك ابليكاسيون نيميريك فوا واحد او كاري. دونك هي شحال؟ هي 0.5 واط. دونك لي بيرت جول افيد ايكالا 0.5 واط. كي دايرين هادو صغار بزاف. اش كتلاحظوا بان بي جي في مهمله دوفون بي ان في. داكشي علاش حنا نورمالمون واخا العلاقه الصحيحه ديال لي بيرت فير راه هي بي ان في ناقص لي بيرت جول افيد، ولكن هذيك تكون مهمله. هذه تقريبا ايكالا زيرو. شوف راه ايكالا 0.5 تقريبا انا نقدر نعتبرها 0 واط. هذه كاع واط، هذه راه ماشي واط. داكشي علاش كنقولوا نيشان حنا العلاقه اللي كنقولوا دائما كنقولوا اللي بغيتي لي بيرت فير راه كنحدوهم افيد ياك. واش كيساوي نيشان؟ كيساوي بي ان في. كاين اللي كيدير تساوي، كاين اللي كيدير يساوي تقريبا، لانه درنا اون ابروكسيماسيون. هنا راه كاينه واحد لابروكسيماسيون. صافي سالينا من هاد لا كيسيون. نمشي دابا لي بيرت، نمشي دابا لا كيسيون 4. لا كيسيون 4 قال لك on admettant que les pertes dans le fer sont proportionnelles au carré de la tension primaire. La question montrer qu'ils sont négligeables dans les en court-circuit et faire l'application numérique. Donc d'abord l'histoire de la question numéro 4 c'est normalement ملي كنجبدوا لي بيرت جول كنجبدوهم من لي سي en court-circuit. صافي
Alors, شنو هما لي بيرت جور نورمالمون؟ لي بيرت جور باغ ديفينيسيون هما بي ان سي سي ناقص لي بيرت فير. شوفها مزيان، ناقص لي بيرت فير اون كور سيركوي. متفقين؟ بما واش عرفتوا واحد القضيه لاحظتوا معايا افيد شوف الفكره دابا تنكمل عاد غنعطيكم واحد لا كونكلوجن. راه نورمالمون حنا في الكور كاين اللي كيجيب لكم بحال كيقول لك لي بير جول راه يساوي تقريبا بي ان سي سي، بمعنى اخر هادو ممكن نعتبرهم ميغا فير. هو هنا قال لك حسب ليا، هو قال لك بين ليا بان لي بيرت فير اون كور سيركوي سون نيغليجابل صغار بزاف. بيان سور نيغليجابل دوفون كوا دوفون بي ان سي سي. ولكن قال لك واحد الكلمه قال لك هو قال لك لي بيرت فير بغا يعاونك، نورمالمون خصك تكون عارف حتى لا غولاسيون. لكن واحد لا غولاسيون هنا باش نكالكوليو لي بيرت فير اون كور سيركوي كاينه اون غولاسيون خصك تكون عارفها، مي هنا بغا يعاونك متفقين. هنا كاينه اون غولاسيون ديريكت خصك تكون عارفها، راه هضرت عليها بيان سور في الكور، مي هنا بغا يعاونك. شوش قال لك نرجع قال لك اسيدي لي بيرت فير سون بروبورسيونيل متناسبين مع الكاري ديال الطونسيون اين طونسيون بريمير. قال لك متناسبين مع الكاري ديال الطونسيون بريمير. ما معنى متناسبين؟ يعني يوجد واحد العدد ك كينتمي ل بحيث U1 او كاري. هو لي بيرت فير متناسبين مع الكاري ديال الطونسيون بريمير، متناسبين علاقه تناسبيه بيناتهم. شوف غندير؟ غنشد هاد دابا باش كنقلب انا على اش؟ كنقلب على لي بيرت فير ياك، انا سميتهم فير لي بيرت فير ولكن اون كور سيركوي، بمعنى اخر كا كونستانت و U1 ما تبقاش U1 غتولي U1 سي سي زيد سي سي هنا زيد سي سي هنا. دابا الا بغيت نحسب غنلقى مشكل اش؟ غنلقى او نيفو مشكل، نلقى مشكل او نيفو ديال كا. خاصني دابا جو دوا كالكولي هاد كا. كيفاش غنلقى كا؟ غنشد هاد العلاقه هادي ياك هي هادي توجور فالابل، وغنعاود نرد افيد انايا. افيد اش غيولي عندي؟ افيد غيوليو عندي لي بيرت فير افيد اش كيساويو ليا؟ كيساويو ليا كا، ولكن هاد المره فاش U1 0 او كاري ايكال كا. U1 0 او كاري راه هي U1 نومينال او كاري ياك. قلنا حنا افيد ديما هادي توجور فالابل بان U1 نومينال راه هي U1 0. Alors d'abord je peux déduire K. Donc اشنا هي هادشي هي لي بيرت فير افيد على U1 نومينال او كاري. وشنو هما لي بيرت فير؟ ولا عرفنا بجنما هما بي ان في U1. هذا سي اون ديمون، هادشي دابا كنديرو فيه دابا سي اون ديمونستراسيون ديال واحد العلاقه خصك تكون عارفها. عارفين مما في التمارين بغاك دير لهم هادشي بالضبط، بغاك تبين لهم. عارفين دونك جو ريبيت، حنا بينا بان لي بيرت فير بينا هنا قبيله صافي وصلنا لهم هنايا. وصلنا بان لي بيرت فير هما بي ان في ياك، وصلنا بان لي بيرت فير هما بي ان في. دونك دابا غنمشي نغومبلاسي فين؟ جو رومبلاس هاد العلاقه اللي عندي بها الغرض انا هادي. دونك دابا لي بيرت فير اللي كنقلب عليهم انا اون كور سيركوي شنو هما كا ياك. وشنو هي كا؟ كا هي هادشي، يعني هي بي ان في على U1 نومينال او كاري فاش U1 سي سي او بيان سور او كاري هادي او كاري شاف نتاع هربات ليا. دونك او كاري ايكال نبسط كثر كترجع اش غتولي هي بي ان في U1 سي سي على U1 نومينال لو تو او كاري. وهادو شنو هما؟ هادو هما لي بيرت فير اون كور سيركل. واضح العمليه ولا لا؟ دير علاقه اللي اصلا خصك تكون حافظها وهني الوقت باش هادشي عارفين. هادي هي لا غولاسيون اللي خصك تكون نورمالمون عندك في الدماغ صافي. دابا نحسبوها ونتاكدوا بانها صغيره بالفعل. الوغ شنو هي بي ان في؟ بي ان في شحال؟ شرا عطينا بي ان في. دونك بي ان في هي هي بي ان في هي 80 تري بيان، و ان سي سي هي 40، U1 نومينال هي 220. هما اللي غنحتاج. دونك عندنا شحال؟ دونك كتبقى عندي بي ان في هي 80 ها هي 80 و
ان سي سي 40 دونك في 40 على 220 او كار. دونك ملي غدير الكالكول غتلقاها 2.64 واط. وراه صغيره هذه، صغيره خاصها تكون صغيره devant quelque chose. 2 واط ماشي شي حاجه صغيره، ولكن نورمالمون قلنا حنايا قلنا بان لي بير جول كنجبدو من لي سي اون كور سيركوي بيان سور باغ ديفينيسيون راهما بي ان سي سي موان لي بيرت فير اون كور سيركوي. نقارنو بيناتهم دابا، شحال كتساوي بي ان سي سي؟ بي ان سي سي باردون واش درت هنا. الوغ شوف شحال كتساوي بي ان سي سي؟ بي ان سي سي راه هي 250. دونك هذه تساوي 250، هذه راه هي 250 واط. واش لقينا هادو حنا؟ لقينا لي بيرت فير اون كور سيركوي لقيناهم 2.64. يعني هذه مهمله دوفون، يعني هاد الشيء هذا، يعني هذه مهمله دوفون هذه، يعني لي بير فير هادشي بغاو نقولوا il est très inférieur devant P1CC. يعني les pertes faire en court circuit sont négligeables. وراه هادشي اللي قال لك هو باين اصلا في ليكزيرسيس. في ليكزيرسيس شنو قال لك هنا؟ قال لك montrer qu'ils sont négligeables dans les essais en court circuit et faire l'application. لقينا حنا جوج فصيله. دابا غندير لكم انا واحد الريكابيتولاتيف. هاد لا كيسيون 3 و 4 راه مهمين، انا غنجمعهم في واحد الرابيل مهم ما كدرتو في الكور. غير الكور معاك كيجيكم شويه طويل ما كتبغيوش تبقاو مدينا فيه. شوف دابا افيد و اون كور سيركوي. مهمه هاد القضيه هادي، حيت العام اللي فات كيسولوني عليها بزاف الناس وكتعطى بزاف. هادي جات بعدا في 2013 نورمال تاع ايرو جينيراتور واحد السيستم سميتو ايرو جينيراتور. حاولوا تشوفوها. دابا افيد اش كنجبد منه عقل لي بيرت فير. شحال كيساوي لي بيرت فير؟ شحال كيساوي ماشي تقريبا كيساويو بي ان زيرو اللي انا قولها سميتها بي ان في موان لي بيرت جول افيد. هذه العلاقه الصحيحه، ولكن بي جي زيرو كتكون مهمله دوفون بي ان زيرو. داكشي علاش كنجيو نكتبو بحال هكا لي بيرت فير كيساويو تقريبا بي ان زيرو. كاين اللي حافظ هذا ونظن كاع، ولكن على حساب دابا راه بارفوا افيك شنو هي بي جي زيرو هي ار ان اي ان زيرو لو تو او كار. دابا نخدم بالزيرو ماشي بالفي، نخدم بزيرو ما خدمتش بالفي. نوطاسيون هادي سي اون نوطاسيون، هي كتابه صافي. فوالا ولكن على حساب دابا الا قال لك بانها نيجليجابل ممكن تخدم بهذه، ولكن الا ما ذكرش لك بانها نيجليجابل ديك الساعه راه مشكل. ديك الساعه الا قال لك راه نيجليجابل، الا قال لك بان هادو نيجليجابل او قال لك باين بانهم نيجليجابل خدم بهذه النيشان. ولكن الا قال لك حسب لي هادو عاد استنتج لي هادو راه ما بغاش يعتبر باغا تخدم بهذه. يعني انت على حساب السؤال ديالك كيفاش داير تقدر اما نخدم بهاد لا غولاسيون رقم 1 او لا غولاسيون نيميرو 2. الا قال لك بان هادو راه نيجليجابل او لا بينوا بانهم نيجليجابل خدم بهذه سيدي نيشان. الا قال لك حسب لي هادو عاد استنتج لي لي بيرت فير خدم لي بهذه، لان ما بغاش يعتبرهم نيجليجابل، بغا يعتبرهم ديفيرون دو زيرو. واخا يكون فيهم واحد واحد ماشي شغلك انت. ماشي دابا الكور سيركوي نفس العمليه. اون كور سيركوي كنجبد لي بيرت جول شحال كيساويو باغ ديفينيسيون. نورمالمون هادو طريقه من جات العلاقه، هاد العلاقه الاولى العلاقه اللي غنمشي دابا ما كاينه في الكور. بي ان سي سي moins les pertes faire en court-circuit. Avec بينا قبيله les pertes faire en court-circuit شنو هما P1 V اللي دابا غنسميهم P1 0 على U1CC U1CC على U1 من هادي راه بيناه قبيله. دابا خصك تكون عارفها صافي، ما بقاش عارف واش بينا هادشي كامل لو تو او كار صافي. وهادو كيكونوا شوف معايا وملي كنحسبوا حنايا لي بيرت فير اون كور سيركوي كنلقاو مهملين دوفون بي ان سي سي. داكشي علاش كنديروا بحال هكا لي بيرت جول تقريبا اتونسيون هما بي ان سي سي. يعني هادي انا غنسميها لا غولاسيون نيميرو 3 وهادي غنسميها لا غولاسيون نيميرو 4.
نفس العمليه عاوتاني. الا قال لك حسب لي لي بيرت فيغ اون كور سيركوي بينوا بانهم نيغليزابل، خدم ب4 نيشان. يا اما الا قال لك حسب لي لي بيرت فيغ اون كور سيركوي وقال لك استنتج لي بيرت جول، راه ما بغاش يعتبرهم نيغليزابل، غتحسبهم وتنقصهم من بي ان سي تلقى لي بيرت جول. حاجه اخرى مهمه راح تلاحظوا معايا، شوف حاجه مهمه نلاحظوها هنا، وهي انه لاحظ معايا في لي سي افيد لي بيرت جول هما اللي كيكونوا نيغليزابل، وفي لي سي اون كور سيركوي لي بيرت فيغ هما اللي كيكونوا نيغليزابل. انا نكتبهم لكم تما هنايا، في لي سي افيد ياك لي بيرت جول هما اللي كنعتبروهم نيغليزابل، العكس في لي سي اون كور سيركوي لي بيرت فيغ هما اللي كنعتبروهم نيغليزابل. هادشي علاش حنا دي دو زي سي عندهم واحد التسميه، بارفو كيسميوهم واحد التسميه كيسميوهم كيتسمى لي سي، كيسموا سميتو لا ميثود، عندها واحد التسميه اخرى ميثود دي بيرت سيباري. سي سون دي بيرت. شوف الا قال لك واحد الترانسفورماتور درنا ليه لا ميثود دي بيرت سيباري، يعرف بانه راه داروا لي سي افيد داروا لي سي اون كور سيركوي. نفس العمليه صافي. شوف لي سي افيد لي بيرت جول كيكونوا نيغليزابل ولي بيرت جول ما كيكونوش نيغليزابل. في لي سي اون كور سيركوي لي بيرت فيغ كيكونوا نيغليزابل، ولكن لي بيرت فيغ ما لي بيرت جول باردون لي بيرت جول هنا راه قلبت، هنا لي بيرت فيغ ما كيكونوش نيغليزابل، هنا لي بيرت جول ما كيكونوش نيغليزابل. داكشي علاش درنا حنايا اون سيباري لي بيرت. شوف في لي سي افيد خلينا غير لي بيرت فيغ ولي بيرت جول نيغليزابل، في لي سي اون كور سيركوي خلينا لي بيرت جول ولي بيرت فيغ نيغليزابل. داكشي علاش حنا لي سي افيد زائد لي سي اون كور سيركوي كنسميوهم لا ميثود دي بيرت سيباري. ونشوفوا شحال درنا في هذا 27 دقيقه، دونك كنقسم نشوف لا بارتي نيميرو 2.